السلام حبايبي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير ولقاكم فيديو في احسن حال ان شاء الله. جيت نشارك معكم واحد الفيديو ديال الطلامط مشيت ناخذه من الصاله. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم وينال الرضا ديالكم، ولا عجبكم ما تنساوناش بجيم واشتراك، وشكرا. فرجه ممتعة باذن الله. اكسي بالسيده هذا معلم. كان معايا لاخر. خليها زوين انا نصيب ياك. شوف هذا الطلميط ولا فين هو الطلميط؟ لا شوف هذاك الطلميط، هذه الكويطه وهذاك ماشي الكوان، هذا هو الكوان، هذا دري كوان، وهذيك الخديه، هذه الخديه. هذا شحال ديال المتر؟ 40. حتى نزيدك تمرتي تيك توك عندي يوتيوب. شوفوا هذا الدار ما كيبانش la brillance ديالو، ولكن كيبان واعر. جيتي هنا هادو ديال 70 درهم. 70 درهم زوينة. Voilà كلشي زينة. كاين شحال خاصني من متر ولا حسبي له حتى هذا زوين. هذا قريب لهذاك اللي شفنا في الاول. فايته درت نفس الفيديو في هذا نيت الحانوت الفوق. كنا انا وياك. هادو الريدويات. 120 درهم. لا حنا شوفوا اللي زوين، هما كلشي اختي راه زوينين. لا كنبغيش انا اللون غالق، ما بغيتش اللون الغالق، انا باغا اللوان فاتحين. هذا شوفتي هذا الخضيضر حتى الصفيفر يجي ملاكي، يجي واعر. ايه شحال الثمن ديالو؟ هادو كان 150 150 درهم. انا نمشي على حساب جهدي. Digital هادو digital. حقيقة راه كنتصور ما عطيش حقها قد اللي حقيقة شي زوين. هادو واعرين. نصورك. هذا الطميطه وهذا الخديه. لا الخديه هي هذيك ال simple، هو هي الطلميطه. وهذه الخديه. هذا بان ليا matelassé واقيلا، matelassé. الاثواب. ها هو شتي هذاك. شتي كديري دوري داك الكرونه اللي بغيتي. هادشي اللي بغيت انا. ضروري ديري ليا الصمطه في الكرونه. شتي الا كتسمطها في الدخلي خاصك بحال المسكي blanc cassé كاع الوان الفواتح اللي كيمكن لك هذا واخا باج غالق. هذا لا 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 واخا فاتح ما غاديش يعطي. شتي ما فيش هذاك البري اللي غادي يبان. مع الصبين ما يطيروش هذا. لا لا العاصق. شتي هادو زوينين حتى هادو. هذا كلهم مطلع. لا الصفر واعر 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 واعر. ولكن كيبان تما brillance اكثر. وراه هذاك هو هذاك باش كتقيسي تشوف كتعرفي. شحال المتر؟ المرة الجاية ان شاء الله. هذا بيض. شي خور اخرى. هذا البيض زوين. فن هذا. شتي الزواقه، اسمحي لي لاله، شتي الزواقه اللي عندي في سميتو بحال هذا، غير انا عندي غليظ على هذا. هذا ما تبقيش. دابا انت قلتي نديرو المثال، ما عنديش كريسه، انا عندي هذيك ال salle à manger اللي غادي نستافد منها. ديري معاك هذا، شوف هاد الخطيطر مثلا تغشيهم بهذا. لا نصوب الفوق، ناخذ ديال برا. هادو بغيتهم الكراسة، زعما ندير نغشي الكراسة ونديرهم مخدات. هادشي كامل باقي ما اختاريناش. المهم حتى هادو خطيرين هادو. وهنا الفيديو ديالنا يكون سهلة، نلقاكم على خير ولقاكم بأحسن الأحوال إن شاء الله، وشكرا على المتابعة، وإلى اللقاء حبايبي في فيديو جديد إن شاء الله. مع السلامة.